الكلاب والقطط مصابة بعمى الألوان هي معلومة شبه خاطئة. في الحقيقة القطط والكلاب يمكنها رؤية الأزرق والأخضر، ولديهم مستقبلات مسؤولة عن الرؤية في الظلام أكثر من تلك التي لدى الإنسان، لذلك تستطيع الرؤية أفضل في الإضاءة الخافتة. فبالنسبة للقطط فإن اللون الأحمر والوردي يبدوان مائلين للأخضر، أما البنفسجي فيظهر كالأزرق، في حين أن الكلاب تمتلك خلايا أقل. لذلك قدر العلماء أنهم يملكون ما يقارب 1/7 من طيف الألوان الموجود عند البشر.